يا سلام، انا ودودو وكوكي وليلي وكركورة جالسين بنسبح. نعم نعم، والله اليوم يوم جميل كتير كتير كتير. نعم بنغوص، بنسوي كل شيء. يا حبيبي كوكي شكله غرق. خلينا انقذه، خلينا انقذه. شكرا. العفو العفو يا كوكي. يا سلام، خلاص خلينا نطلع الان من المسبح وبعدين نقفز من هون، نروح على المكان اللي بعده، نقفز نقفز ونقفز زي هيك. زي ما انتم شايفين في عنا هون احنا سفن اسطورية، سفن خرافية، جميع الاشكال والانواع السفن، جميع السفن اللي موجودة بالعالم. هنا احنا حاليا قاعدين بنبحر. نعم نعم، في هون مليون سفينة زي ما انتم شايفين. انا اجيت. شرطة البحر اجت. اجيت عشان احبسكم. لا تعالوا، لا. احنا غرق، ساعدونا، اخذونا شرطة البحر. نعم نعم، طلعونا من هذا المكان. انتم ما راح تطلعوا من هذا السجن، سجن البحر، ابدا ابدا ابدا. لا انت يا زعرور، ولا انت يا كركور، ولا دودي، ولا دوكي، ايش اسمه هذا كان، ولا دودو ولا كوكي. نعم هذه الاسماء، انتوا راح تبقوا هون الابد. هي لازم نطلع. هي نعم نعم، تعالوا نهرب من هذا السجن. يلا يلا طيب تعالوا معايا، هاي في هذا السرير الطابقين. يلا يا كوكي، يلا يا دودو. هي هي يلا. انا ما بدي، انا بحب كتير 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 البحر. كوكي بحب البحر كتير. هاي والله انه مجنون. وانا كمان، انا بدي اضلني اسبح معاه. غبيين. خلص ليلي تعالي تعالي، اكيد الان هم بيمزحوا وراح يلحقونا. يلا يلا خلينا نحرك احنا الان بسرعة بسرعة. 100% لازم احنا حاليا نهرب من شرطة البحر. يلا طيب شو بتنتظروا؟ هيني انا الاول هون. انا الثانية. يلا يا دودو، يلا يا كوكي، وينهم هذول؟ وينهم؟ هينا احنا قادمين. يلا يلا يا زعرور، يلا يلا يا ليلي. wow معايا انا قارب. تعال هون، انا بدي امسكك يا زعرور. ما راح اخليك تمسكني ابدا ابدا، انا محترف في هذول القوارب، بسموني انا السمكة زعرور. هي يا سمكة يا زعرور، تعال هون، والله لا اذبحك، والله لا ادمرك يا زعرور. يلا يا زعرور تعال تعال، ما بدي يا كركر، انا مستمتع في هذا المكان الاسطوري، في هذا المكان الخرافي. مسكتك، لا لا لا. هي يلا امسكني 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 امسكني، ما راح تقدر انت ابدا ابدا ابدا. يلا خلينا اطلع انا هون. لا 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 تعال، ما بدي. يلا يا زعرور انت البطل هون، انا راح احرر كل الشرطة الطيبين منك يا شرطي البحر الشرير. يلا خلينا نحرك. انا غاضب، انزلوا لي عشان اذبحكم وادمركم واصيدكم مثل الاسماك. لا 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 لا، انت ما راح تسوي لنا اي شيء. نعم هذا ما بيقلي بيضة. نعم يلا يا كركور، خلينا حاليا احنا ننزل الى الاسفل. الان احنا بدنا نحفر نحفر نحفر. نعم يا كركور راح نوصل للمكان هذا. شو هذا المكان؟ هذا هو الكهف اللي في بداخله الحمم البركانية. يا ماما ولا اشي خطير. اطلعوا كمان هذا الحارس كيف شكله، حارس البحر. نعم هذا حارس البحر. احنا اليوم راح نقدر لهم ولا لا؟ احنا ما بنعرف. يلا يلا خلينا نشوف اذا احنا بنقدر لهم ولا لا. يلا يلا هينا احنا قادمين يا زعرورة، انا وليلي مع بعض. والله ليلي وقعت كركور بالحمم البركانية. خلص هينا انا اجيت. يلا على التحديات اللي بعديها. خليني اقفز انا من هون. اليوم يومي انا، وانا راح افوز على شرطة البحر الشرير. يلا بسرعة بسرعة، ما في كرات. لا والله في كرات. منيح انك لحقت باخر ثانية والله يا زعرور. نعم والله يا كركور. يلا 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 استخبئوا. يلا هنا انا استخبأت. ايش راح نلاقي امامنا احنا الان؟ انا مش عارف ابدا ابدا ابدا. معقول نلاقي كمان حارسة؟ رجعنا للبحر. تعالوا لهون، بدي ابلعكو. انا من زمان ما اكلت يا زعرور، انا اليوم بدي اكلك يا حبيبي. من وين انا لازم اني اهرب؟ يا غبي لازم تنزل ال lever. نعم نزل ال lever يا زعرور. ما كنت عارف، ما كنت عارف. دور على ال lever بسرعة بسرعة بسرعة. يلا يلا يلا. هيو ال lever، هيو ال lever، خلينا افعله قبل ما يوصلني. تعال. كيف هربت؟ تعال الى هنا. يلا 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 يا زعرور حرك. ايوه يا زعرور يا بطلنا الصغير. سامعه؟ والله انه مضحك، كان بده يتغدى علينا لكن احنا خربنا الخطة تبعته. نعم والله يا كركورة. ويلا حاليا احنا راح نفعل الخاصية الثلاثية، التصوير الثلاثي. 1 2 3. wow يلا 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 خليني انا اطلع في هذا السلم زي ما انتم شايفين. يلا يلا انا اليوم رح افوز يا زعرور. هي يا ليلي اكيد احنا الثلاثة رح نفوز. وحاليا احنا بدنا نشرب هذا المشروب، مشروب الطاقة. انتبهوا الان انكم تسقطوا بالمياه اللي موجود بالاسفل. يا حبيبي والله ما بدنا احنا نسقط، لانه احنا بسجن البحر، اخطر وارعب واسوأ سجون العالم هذا السجن. نعم قفزة ورا قفزة ورا قفزة ورا قفزة ورا قفزة. يا سلام فعلناه. نعم نعم فعلناه. يلا خلينا نكمل الان احنا مسيرتنا. شو الان راح نشوف قدامنا؟ خلينا نشوف مع بعض. اوه لازم ناخذ هذا السلم يا شباب. يلا كلنا لازم نحمله. ايوه زي هيك. يا سلام بعد عن طريقي. يلا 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 ممتاز زي هيك. افتح لي هاي اللي بالاعلى. هي بتضلك تخرب علي. هينا انا نزلت كمان. وبا هي رجع لي المنظور. لازم تركزوا على لعبي. هاي لعبك انت سيء كتير كتير كتير، وما في اي احد لازم يطلع على لعبك. هينا انا سويت. يلي يا زعروري الان في مروحة عملاقة، هاي المروحة لازم ندير بالنا. اي لسه كنت قاعد بتحكي والله يا ليلي. يلا يا كركور، يلا يا ليلي، لازم من الان احنا نصعد لاعلى مكان. اليوم بدنا نفوز على شرطة البحر، الشرطي الشرير اللي مفكر حاله قوي. سقط بالمي. هذا البحر خطير، واللي بسقط فيه بيموت وبرجع بعيد. والله كلامك صحيح يا زعرور، والله انه هذا البحر خطير كثير. نعم خليني انا حاليا بدي اسوي زي هيك. اعطيني هاي، خليني افك الدولاب اللي هون. يلا يا زعرور يلا يلا. هي ليلي اليوم يومنا، واليوم لازم احنا نفوز. وبا يلا يلا يا ليلي، احنا الان راح نفوز على شرطة البحر. اكيد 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 اليوم. اليوم يومنا والفوز فوزنا. 100% كلامك. حسيتني يا زعرور. يلا هنا انا جاي، لا تخاف، انا هذا اللي اسمه الشرطي البحر، راح اخليه شرطي الكلب. جد بتحكي؟ اكيد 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 نعم. يلا يلا هنا انا وراك، راح اسبقك يا زعرور. لا ما راح تسبقني. وبا التحدي الان اني اقفز بدون ما اشوف ايش موجود قدامي. آي والله هذا تحدي اسطوري وخرافي. جد بتحكي؟ نعم هذا. آي انت بتتوقعوا اني اقدر اسوي هذا التحدي ولا لا؟ يلا هنا انا معاك معاك. يوبا لا بظني اسقط. ايه والله انه اشي مضحك. يلا وبا وبا، يلا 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 يلا. wow والله مشيت كتير كتير. لا يلي يا زعرورين انا جيت معاك. يلا لا من البداية انا خسرت. والله تحدي ما عمره خطر على بالي انا ابدا ابدا ابدا، ولا حتى انا. يلا يلا اني مشيت. ايوه اللون الاصفر، اول ما اشوف اللون الاصفر لازم اني اقفز. يلي يا زعروري انت تستطيع. نعم انا استطيع، انا ملك هذه التحديات. يلا زيك زيك. wow لا مية لا. يلا اخر محاولة، ولا صعبة؟ نعم والله صعبة كتير كتير كتير. يلا على اللي بعده على اللي بعده. زيك لا خلص زعرور جد اخر محاولة. يلا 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 من الان اخر محاولة. نعم يا زعرور لانك طولت كتير كتير كتير. خلاص لعيون المتابعين هاي. يلا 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 يلا. وبا وبا لا بدي اسويها. ايه زعرور يا غشاش يا مخادع. انا مش مخادع يا كركور، بدي اسوي تحدي وانا ملك هذا التحدي. خلص والله اخر مرة. طيب خلاص طيب ماشي. يلا 1 2 3 خلصنا. يلا زعرور قادم اليكم، لا خوف عليكم. 100% هاي راح اسويها. ملك التحديات قادم يا شباب. يلا wow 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 سويتها. كيف والله قدر يسويها يا ليلي؟ نعم والله قدر يسويها. يلا والله انك انت بطل اسطوري يا زعرور. نعم نعم. ايه شو هذا؟ وين احنا؟ احنا عند هذا الطباخ. تعالوا لهون، بدي اطعميكم انا الان الطعام حتى ما تنفجروا. يا حبيبي شو بيحكي هذا؟ تعالوا لهون. لا لا يلا انا الان بدي اخليه ياكل من هذا السلاح اللي هو الفوتزوكا. نعم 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 خليه بعد عنا. يلا يلا. خلاص خلاص تعبت من الطعام، ابلعوا. ييه فعلناه. يلا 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 نحن استطعنا الفوز. وي خلينا ننزل شوي شوي شوي. يا سلام والله البحر بكل مكان، لازم احنا نفوز يا زعرور. نعم نعم يا كركور لازم احنا نفوز. يلا طيب شو بتستنوا؟ ايه بحر، شو هذا يا حلولو؟ wow احنا كيف بنطير واحنا بنسبح. اول مرة بحياتي بشوف اشي مثل هيك هذا انا والله العظيم. والله وانا كمان يا كركور. صعبة صعبة، ما بنصح اي احد يجربها لانها صعبة، لكن هينا احنا استطعنا، قدرنا نسويها. يا سلام لام. نعم قدرنا ان نسويها. الشرطي شرطي البحر هذا راح يندم لانه تحدانا. نعم ولا نعم كلامك صحيح. يلا التحدي الان اني اسويها بدون اي خطأ. يا سلام. يلا هنا انا وقعتها. يا سلام لام. ايه شو هذا؟ اهلا وسهلا، انتم اتيتم لي الان وسوف تموتون. لا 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 طبعا هذا الكلام خاطئ. اتحدى. أتحداك إنك تمسكني. ما هذا الهراء، ما هذا الهراء؟ هذا مش هراء، انت راح تخسر. احنا هوني اساطير الهروب من السجن. لا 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 لا، خليني ارجع انا للخلف. اطلق اطلق اطلق، الموت لك يا شرير. شو هذا؟ والله قدرتوا لي، انا ندمت اني مسكتكو، والله العظيم ندمت اني مسكتكو. يلا ضرب القاضي بام. ياي سويناها. خليني انا الان اركب هاي السيارة مع ليلي. يلي يلي يا زعرور، خلينا الان احنا نروح على المنزل. يلا يلا. وي وي يا سلام، أين أخذنا إحنا الآن هذه السفينة، سفينة الشرطة، وكمان عدنا إلى جزيرتنا. يا سلام يا سلام. لا يلا خلينا إحنا الآن نطلع عن طريق هذا المصعد زي هيك. يا سلام اليوم يوم أسطوري. نعم يلا أنا اليوم تعبت كتير كتير، اليوم كان متعب كتير كتير كتير، فأنا بدي انام. تصبحون على الف خير. يلا bye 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 يا ليلي. اشي جميل. بش بش بش.